أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم وقال لهم نبيهم إن الله نون مشدد غنى إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قد بعث لكم طالوت ملكا. طالوت ملكا. قد بعث لكم طالوت ملكا. قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه. علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم. والله واسع عليم. आइन भी तो निकाल लो कभी कभी. عليم. والله واسع عليم. والله